السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم على بركة الله غادي نشارك معكم اتاي ديال الرمان او مشروب الرمان الساخن اللي كيصلح لهاد البرد. كنصايبو في وقت البرد، كيجي بنين، والمكونات اللي غادي نزيدو ليه باش يجي رائع في المذاق، وفيه بزاف ديال الفوائد اللي كتخصنا في فصل الشتاء او اللي كيحتاجها الجسم ديالنا في هاد البرد. كناخذوا الرمان، من الاحسن ناخذ هذا الاحمر، كان نحيدوه من القشرة، ومن بعد كناخذوه كنديروه في شي ابريق اللي غادي يستحمل الماء سخون. وبالنسبة للمكونات اللي غادي نزيدو ليه، غادي نزيدو المكون الاول هو البرتقال. كناخذ البرتقال او المندرين، كنقطعوه شرائح وكنزيدوه، ومن بعد كنزيدو عود ديال القرفه، وكنزيدو الكركادي. ممكن نزيدو اي حاجة كتعجبكم في المشروبات الساخنة، راه اي حاجة زدتوها كتجي بنينه مع الرمان. ومن بعد كنزيدو الماء يكون طايب، وكنحليوه بالعسل اولا نحليوه بالسكر، ولا حتى بالنسبة للناس اللي ما كياكلوش السكر راه المذاق ديالو كيجي بنين بلا ما نزيدو ليه لا السكر، يعني بلا ما نحليوه. كنخليوه حتى كيطلق مزيان، ومن بعد كما كتشوفوا من بعد ما كنخلطوه راه غادي يبان لكم الرمان ما بقاش فيه داك الحموريه، يعني داك اللون الاحمر كامل ما بقاش في الرمان، كتبقى غير هذاك العظم اللي كيبقى. ومن بعد كنشربوه، ان شاء الله تجربوه ويعجبكم.